السلام عليكم، كيف الحال؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا بالف خير. مرحبا بكم في قناتكم لو سوتيان سكولير افيك نور. هنايا اول حاجه كنبداو بها يعني كالعاده يعني الشكر لجميع المشتركين اللي معنا، لا الجدد ولا الناس اللي التحقوا بنا ولا الناس القدامى اللي كانوا معنا. غير واحد المساله، ان اللي اشترك معنا يحاول انه يفعل الجرس، لان كاينين بعض الاسئله يعني اللي كتطرح عليا في التعليقات امتى ننزل الفيديو، فوقاش غادي نشوفو، فوقاش هادي. يعني الا فعلتي الجرس راه الفيديو كينزل عندك في الوقيته اللي كينزل يعني على اليوتيوب، يعني كينزل عندك حتى في الهاتف ديالك ولا في البيسي ديالك. هذا كان توضيح بسيط. بالنسبه للناس اللي التحقوا بنا جداد، هذه قناه لتعليم اللغه الفرنسيه. نهار الثلاثاء كتقدم دروس للدعم والتقويه، ونهار السبت كتقدم دروس في الكومونيكاسيون. وهنايا باش نعرفكم على نفسي، انا الاستاذه نوريه اللي كنقدم لكم الدروس، وهاد الدروس يعني جايه من بعد تجربه كبيره الحمد لله. الا يعني شفتوا الفيديو ديال تعريف القناه راه غتعرفوا جميع المسائل عليا والهدف من القناه وكاع المسائل اللي تبغوا تعرفوها على هذه القناه. من بعد هذا التوضيح البسيط، كنبغي انني نعتذر على يعني الدرس ديال الدعم والتقويه اللي بالعاده انه كينزل يوم الثلاثاء، ولكن غينزل يوم الاربعاء. وهذا كان بسبب يعني الانترنت، يعني الكونيكسيون كتكون السبب، لان كما كتعرفوا البرنامج كاين، الدروس كاينين، كل شيء يعني متوفر، ولكن منين كيجي عندنا المشكل ديال الانترنت كتعثر علينا اننا الفيديو ينزل في نفس التوقيت ولا في نفس اليوم. هادو كانوا توضيحات صغارين. واليوم ان شاء الله في الدرس ديالنا ديال الدعم والتقويه غنحاولوا ان يكون عندنا درس جديد اللي كنتمناو ان يعني التلاميذ ديالنا والامهات وكاع الناس اللي بغاو يعني يتعلموا اللغه الفرنسيه يعني يتبعوا معنا، ويكون واحد التفاعل في التعليقات باش يعني نعرفوا الاراء ديالكم، نعرفوا يعني الاسئله ديالتكم، نعرفوا الصعوبات اللي كتواجهوها باش يعني النتيجه افضل. وبالنسبه المباشر اللي كنت تحدثت عليه في الاعلان، ان شاء الله غيكون عندنا مباشر يوم الجمعه، وغيكون ان شاء الله على الساعه 9 ليلا. يعني هذا التوقيت هذا ديال 9 ليلا كنظن انه توقيت اللي كاع الناس كيكونوا جالسين فيه، ولا يكونوا تلاميذ ولا يكونوا امهات ولا اباء ولا اي واحد يعني كيكون كيعمل ولا تيقرا. يعني في هذا التوقيت هذا ممكن انه يكون يعني عنده الوقت باش يتابع معنا المباشر، وغيكون ان شاء الله على امتحانات الدورة الأولى. إن شاء الله غنحاولوا أننا نطرقوا لجميع المستويات. شنو في هذا الفيديو هذا ولا في هذا المباشر غيكون إن شاء الله نصائح. غنبداو بعبارة عن نصائح وتوجيهات، عاد نبداو إن شاء الله الخدمة ديالتنا على الامتحانات. اللي عنده شي سؤال، عنده شي طلب، عنده شي مسألة يعني باغي توضح، يعني يكتبها لنا في التعليقات، ويكون واحد التشويد التفاعل مع القناه باش نعرفوا شنو المطلوب منكم، شنو المطلوب منا، يعني باش نشوفوا اننا المسار ديالنا نشوفوا واش يكون فيه تغيير ولا يمشي كالمعتاد. هادو يعني كانت بدايه يعني باش نوضحوا بعض المسائل، وان شاء الله غنبداو الدرس ديالنا اللي غادي يكون على الدرس ديالنا اليوم غيكون ان شاء الله على لو فيرب. يلا لو فيرب يعني غنعرفوا كل المسائل على لو فيرب. هذا الدرس هذا كيهم التلاميذ من الاول حتى للسادس ابتدائي، كانوا في الخصوصي كانوا في العمومي. يعني هذا الدرس كيهم جميع المسائل اللي كتعلق بلو فيرب. غنطرقوا ليها ان شاء الله باش منين نبداو الدروس ديال لا كونجوغازون يكون كل شيء واضح لينا، ونبداوها يعني بواحد يعني سهولة يعني في التعلم، وسهولة يعني في الاستفادة. هنايا اللي غنقدر نقول على لو فيرب هذا سي ان اليمون اللي كيكون عندنا في لافراز في الفرنسيه في الجمله. منين تحدثنا على لافراز كنا تحدثنا على لافراز وقلنا في لافراز كاينين بليزيور زيليمون اللي كيعطيوني اون فراز كي ان سونس.
باش لا فراز ديالي ولا الجمله يكون عندها واحد المعنى، راه كاين بزاف ديال لي مو يعني الكلمات اللي وهي مجموعه وفي واحد لوردر يعني في واحد الترتيب كتعطيني معنى لهذيك لا فراز. الوغ من بين هادوك لي زيليمون كنا تحدثنا على لو فيرب. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا اننا نعرفوا كل شيء على لو فيرب باش المساله تكون عندنا واضحه في لا كونجوغاسيون. الوغ اللي نقدر نقول على لو فيرب ان لو فيرب كيتفرق عندنا على جوج. كاين عندنا لي فيرب داكسيون و لي فيرب d'état. Alors les verbes d'action ou les verbes d'état. غنحاول انني نعطي واحد دو زيكزامبل باش نفرقوا ما بين لو فيرب داكسيون و لو فيرب d'état. غنشرحوهم بالعربيه باش يعني يكونوا واضحين اكثر. الوغ لو بروميير يعني اكزامبل ولا المثال الاول اللي غادي نعطيوه ان شاء الله هو المثال ديال ناديه joue dans le jardin. الوغ انا منين تنتكلم على ناديه كنتكلم على ناديه بصفتها انها سي ان سوجي، يعني عليها كنتكلم في لا فراز. يعني ديك لا بيرسون دو كي جو بارل دون لا فراز هذاك هو لو سوجي ديالي. ولو سوجي ان شاء الله غنديروا عليه درس باش نعرفوا لو سوجي كيفاش كيقدر يكون. باغ اكزومبل هنايا لو سوجي عندنا ان نون بروبر يعني واحد لو نون ديال اون بيرسون. ملي كنقول لك لو نون دون بيرسون راه كنسميوه ان نون بروبر. ولو نون كذلك غيكون عنده درس يعني منفصل لان هاد المسائل ما كتدرسش كلها مره واحده، يعني كل حاجه وعندها الدرس ديالها باش كتفهموا على اصوله. الوغ ملي تنقول لك ناديه سي لو سوجي، الوغ هاد جو هو لو فيرب ديال لا فراز ديالنا. ملي تنقول لك ناديه جو، لا كيسيون اللي كنقدر نطرح هنايا هي كيف ناديه، يعني اش كدير ناديه، كيف ناديه. ناديه جو. الوغ هاد جو سي لو فيرب داكسيون، هذيك لاكسيون اللي كتقوم بها ناديه، داك الفعل اللي كتقوم به ناديه. الوغ هنايا لو فيرب جوي سي ان فيرب داكسيون، يعني واحد لو فيرب اللي كنقوموا به يعني بفعل، فعل هذاك لاكسيون اللي كنديروها يعني واحد الحاجه اللي كتعمل هذيك لا بيرسون. الوغ هنايا جوي سي ان فيرب داكسيون. من ليكزامبل الاول غنتقلوا ليكزامبل الثاني اللي غيكون ناديه اي بيل. ناديه اي بيل. الوغ ناديه كما قلنا سي لو سوجي اي سي لو فيرب. الوغ هنايا كما كتشوفوا لو فيرب عندي تبدل، ولكن دابا ما كنهضرش على لاكسيون كو ناديه في. يعني ملي تنقول لك ناديه اي بيل ما غنقولكش كو في ناديه، نو غنقول كومون اي ناديه، كومون الي ولا كومون اي تيل. الوغ ناديه اي بيل. الوغ هنايا لو اي سي ان فيرب ديتا، يعني كيشرح لي واحد الحاله. ملي كنقول لك ما بين لاكسيون و ليتا راه كاين واحد لا ديفيرونس، كاين واحد الفرق ما بين الفعل والحاله، كاين فرق. يعني كنتحدث على واحد الفعل كيدار، ماشي كنتحدث على واحد الحاله ديال واحد الانسان. يعني ناديه اي بيل، الوغ اي سي ان فيرب ديتا. الوغ هنا تنفرق ما بين لو فيرب داكسيون و لو فيرب ديتا ملي كنشرح الفعل وملي كنشرح الحاله. ثاني حاجه خصني نعرفها على لو فيرب هي لا فورم ديالتو. انا ملي تنتحدث على لا فورم دو فيرب، لا فورم دو فيرب، ملي كنتحدث على لا فورم دو فيرب هنايا كنتحدث على الشكل ديالو. الشكل ديال لو فيرب ممكن انه يتغير وممكن انه ما يتغيرش. الوغ فوقاش كيتغير وفوقاش ما كيتغيرش. الوغ on dit que la forme change ou la forme ne change pas. فوقاش la forme
change. La forme change ملي تيكون لو فيرب كونجوغي، يعني دخلناه في لا كونجوغازون صافي بدا كيتصرف. يعني لو فيرب كونجوغي باغ اكزومبل ملي تنقول لك جو مانج، جو مانج كنتحدث على نفسي انا اكل. الوغ جو مانج ملي كنتحدث على tu ولا نو باغ اكزومبل كنقول نو، مشيت لو بلوريال مشيت للجمع، نو مونجون. الوغ شوفوا لي الفرق ما بين جو و نو والفرق ما بين مونج و مونجون. الوغ انا ملي تنقول لك جو يعني راه كنتحدث على نفسي، راه مفرد. ملي كنتحدث على نو كنتحدث على الجمع نحن، نو. الوغ شوفوا لي لو فيرب واش il a changé ولا il n'a pas changé. mange mangeons. الوغ عندي حد هنا كنشوف لي ميم لتر، ولكن ملي كنوصل لا تيرمينيزون ها لا تيرمينيزون لو او، وهنايا دابيتود لا تيرمينيزون كتكون او ان اس، ولكن هنايا مادام عندي جي الا درت جي مع لو او غتنطق ليا غون، فعاود انا باغا نسمع جون. الوغ باش نسمع جون كنزيد هاد لو او ولا تيرمينيزون كتكون او ان اس. الوغ جو مانج nous mangeons. alors هنا عندي الفعل تبدل، le verbe a changé ولا le verbe la forme du verbe a changé، يعني تبدل ليا مع عاود الاو ولات او ان اس. alors هنايا كنقول في لو verbe conjugué يعني في الفعل اللي كيتصرف ملي كتبدل لو سوجي كيتبدل لا تيرمينيزون ديال لو فيرب، مع جو ولات او، مع نو ولات اون. ولكن واحد الحاجه اللي ما تبدلاتش هي هاد لا بروميير بارتي اللي كتشوفوا هنايا، هاد لا بروميير بارتي ما تبدلاتش ليا لان كنسميوها لو راديكال. وفي ان فيرب لو راديكال ne change jamais، il ne change pas. غير في لي فيرب irréguliers، في دوك لي فيرب irréguliers كيما غنشوفوا بلاتي في لي جروب دو فيرب هنايا غنشوفوا فوقاش لو راديكال ممكن انه يتبدل، ولكن في لا بلوبار دو طون يعني في اغلب الاوقات يعني لو راديكال في لو بروميير جروب لو دوزيام جروب il ne change pas، سي لا تيرمينيزون كي شانج، ما حد لو سوجي كيتبدل ولا تيرمينيزون كتبدل هنايا. الوغ تنقول في لا فورم كونجوغي لو فيرب شانج دو فورم ولا لو فيرب شانج دو تيرمينيزون. هذا في لو فيرب كونجوغي. راه نشوفوا لا فورم كي نو شونج با. الوغ هذيك لا فورم كي نو شونج با كنسميوها لا فورم ديال لو فيرب ا لانفينيتيف. شنو هو لو فيرب كي ا لانفينيتيف؟ الوغ لو فيرب كي ا لانفينيتيف هي داك لو فيرب كي ني با كونجوغي، يعني باقي في الاصل ديالو. بحال باغ اكزومبل ملي تنقول لك مونجي، par exemple finir, par exemple voir. هنايا عندي par exemple trois verbes qui sont à l'infinitif. alors علاش كنسميوهم des verbes qui sont à l'infinitif؟ لان لا فورم ديالتهم ما تتبدلش. فوقاش كنعرف ان داك لو فيرب il est à l'infinitif؟ il est à l'infinitif ملي كيسبقوه واحد الكلمات par exemple pour manger, de finir, à voir. alors هنايا تتشوفوا هاد الكلمات هاد الكلمات هما اللي كنلقاهم ديما قبل من لو فيرب كي ا لانفينيتيف. هنا ملي كنقول لك لو فيرب ا لانفينيتيف يعني لا فورم ديالته راه ما كتبدلش. هيا voir, finir, manger. هذا لي فيرب افيك او ار، هذا ان فيرب افيك اي ار، هذا ان فيرب افيك وار. الوغ هنايا غتشوفوهم بلاتي في لي جروب دو فيرب وغتفهموا علاش جي اونتوري هاد لي ليتر هادو. الوغ هنايا ملي تنقول لك ان فيرب ا لانفينيتيف داك لو فيرب ا لانفينيتيف ما كيكونش قبل منه لو سوجي بحال كي شفنا قبيله في لا فورم كونجوغي كانت قبل منه جو ونو وكانت قبل منه ناديه وقبل منه ان نون بروبر. نو هنايا كيكون قبل منه بور، كيكون قبل منه دو، كيكون قبل منه ا. الوغ ملي تتشوف بور دو ا افيك لاكسون هنا كتعرف ان لو فيرب كي va venir après يعني الفعل اللي غيجي من بعد راه غيكون à l'infinitif، il n'est pas conjugué.
ننتقلوا دابا لي جروب دو فيرب. حنايا في الفرنسي لو فيرب فيه 3 جروب. كاين لو بروميير جروب، كاين لو جروب ولا لو دوزيام جروب، وكاين لو تروازيام جروب. وكل جروب فيهم راه عنده واحد الطريقه ديال لا كونجوغاسيون، يعني قاعده ديالته كيختص بها. ملي كنمشيو لا كونجوغاسيون تنعرفوا اش نديرو فيه. انا ملي تنقول لك لو بروميير جروب كاع هادوك لي فيرب كي سو تيرمين بار او ار. باغ اكزومبل دوني، donner se termine par er. ها هو هذا سي ان فيرب دو بروميير جروب، عنده واحد لا كونجوغاسيون بوحدها. يعني لي تيرمينيزون ديالته فين ما كان شي فيرب كي سو تيرمين بار او ار كتمشي عليه هاد القاعده ديال لا كونجوغاسيون الا لو فيرب الي. هاد لو فيرب الي هو كيتكمل ب il se termine par er، ولكن عنده واحد لا تيرمين تا هو راه فيه er، ولكن عنده واحد لا كونجوغاسيون بارتيكولير. الوغ تنقولوا لو بروميير جروب tous les verbes qui se terminent par er عندهم واحد لا كونجوغاسيون ولا واحد القاعده اون ريغل دو كونجوغاسيون الا لو فيرب الي. هذا عنده واحد لا كونجوغاسيون ديالته بوحدو، داكشي علاش كنقولوا له ان فيرب irrégulier. هنايا الا دزنا لو دوزيام جروب فيه لي فيرب اللي كيكملوا ب er بحال باغ اكزومبل لو فيرب finir jaunir par exemple. كاينين بليزيور فيرب اللي غنشوفوهم ان شاء الله في لا كونجوغاسيون من بعد وكيكملوا ب er. حتى هما عندهم واحد القاعده ديال لا كونجوغاسيون بوحدهم الا لي فيرب اللي كيكونوا بحال tenir ها هو ب er، venir هو ب er، retenir revenir par exemple. هادو كلهم دي فيرب اللي عندهم واحد لا كونجوغاسيون بارتيكولير بحال لو فيرب الي، بحال لي فيرب irrégulier عندهم واحد لا كونجوغاسيون بوحدهم. الوغ هنا تنقول دوزيام جروب les verbes qui se terminent par ir comme finir ou comme d'autres verbes عندهم واحد لا ريغل بوحدهم الا هاد لي فيرب اللي غنذكرهم ان شاء الله من بعد بحال tenir venir revenir retenir. هادو كلهم دي فيرب كلهم عندهم واحد لا كونجوغاسيون بوحدها، عندها قواعد ماشي قاعده بوحدها، كل فيرب وعنده قاعده بوحدو. تروازيام جروب كنجمعوا فيه دوك لي فيرب irrégulier، عندهم ما كاينش قاعده وحده كتمشى عليهم، كل فيرب وعنده القاعده ديالته اللي كيتمشى عليها بوحدو. كيكون فيرب كيكون دو فيرب عندهم نفس القاعده، ولكن كنجمعوا فيه دوك لي فيرب irrégulier يعني اللي عندهم حاله خاصه، بحال دي فيرب اللي كيكونوا يكملوا ب غ باغ اكزومبل prendre، بحال دي فيرب اللي كيكملوا بواغ بحال voir، بحال ir tenir venir retenir revenir devenir. الوغ هادو كلهم دي فيرب اللي كيكونوا في لو تروازيام جروب وكتكون عندهم واحد لا كونجوغاسيون بوحدها. الوغ حنا كنديروا لا كونجوغاسيون غتكتشفوا جميع هاد المسائل. يعني هنا كندويو بصفه عامه غير باش تعرفوا على لو فيرب شي مسائل اللي خصها تعرف قبل ما نبداو لا كونجوغاسيون. الوغ حنا تنهضروا على لو فيرب كنهضروا على لو طون. لو طون يعني ملي كنهضر لك على الزمان. الوغ وانا كنهضر على لو طون راني كنهضر على 3 المراحل في الزمان. كاين المرحله الاولى اللي هي لو باسي، وكاين المرحله الثانيه اللي هي لو بريزون، وكاين المرحله الثالثه اللي هي لو فوتور. هادو مراحل في الزمان. الوغ ملي تنقولك لو باسي اي حاجه دازت في الماضي، حتى في العربيه كنقولوا الماضي يعني لو باسي الماضي، شي حاجه دازت شحال هادي. كاين فيها الماضي القريب والماضي البعيد، غادي نطرقوا ان شاء الله في البدايه ديال لا كونجوغاسيون ديالنا. لو باسي يعني فيه الماضي القريب والماضي البعيد. لو بريزون اي حاجه كطرا في نفس الوقيته اللي كنهضر فيها انا. دابا انا عندي لو بريزون في هاد الوقيته اللي كندوي فيها انا سي لو بريزون الحاضر. ولو فيوتور هو المستقبل، شي حاجه اللي باقي ما دارتش، باقي ما يعني ما تفعلاتش، يعني شي حاجه اللي في المستقبل باقي ما عارفين عليها حتى شي حاجه، عاد غادي من بعد نشوفوها ان شاء الله في المستقبل. هذه مسائل اللي كتخص لو طون. الوغ انايا ملي كندوي يعني على لا كونجوغاسيون كندوي على لي طون باسي بريزون فوتور، وكندوي على لي مود
ملي كنقول لك لي مود في لا كونجوغيزون، كاين لانديكاتيف، لو سوبجونكتيف، لو كونديسيونيل، لامبيراتيف، لو بارتيسيب. هادو عندنا دي مود يعني في لا كونجوغيزون، ولكن بالنسبه للتلاميذ الابتدائي لو مود اللي تيقراو عليه بزاف يعني هو لانديكاتيف اللي كيبداو فيه من الاول حتى للسادس ابتدائي. كنقدروا نزيدوا لهم في السادس لو سوبجونكتيف، يتقدر يتزاد لو كونديسيونيل، لامبيراتيف حتى هو كيتزاد، لو بارتيسيب كذلك كيتزاد، لو بارتيسيب بريزون، لو بارتيسيب باسي. هادو مسائل اللي يعني كيشوفوها في الخامس وفي السادس، ولكن مع البدايات ديالهم الاول الثاني الثالث للرابع كنحاولوا اننا نخدموا بلو مود ديال لانديكاتيف اللي كنخدموا فيه لي طون ديال بريزون، لو فيتور سامبل، لامبارفي، لو باسي كومبوزي. يعني هذه مسائل اللي كتدرس في الابتدائي بالنسبه للمستويات الصغرى حتى السادس. الوغ هذه مسائل يعني كنت باغاكم تعرفوها يعني على لا كونجوغيزون وعلى لو فيرب بالخصوص. يعني كنتمنى يعني انكم تكونوا استفدتوا معايا شويه، واذا كانت شي مساله يعني انني نسيت ما تطرقتش ليها ذكروها ليا في التعليقات، ونحاولوا ان شاء الله والايام بيناتنا جايه ان شاء الله نذكروها ونفهموها ان شاء الله مزيان. الوغ الدرس ديالنا يعني انتهى. كنتمنى انني كنت يعني في المستوى، وكنتمنى انكم تكونوا يعني استفدتوا معايا. ومن هنا للفيديو القادم ان شاء الله كنتمنى انكم تكونوا بخير وبالف خير. وما تنساوش يعني الموعد ديالنا يعني في المباشر، في اول مباشر للقناه نهار الجمعه ان شاء الله مع 9 الليل. يعني كونوا في الموعد وخبروا الناس اللي كتعرفوها، اللي بغى يستافد، اللي عنده وليدات، اللي بغى يعني اللي عنده شي اهتمام باللغه الفرنسيه. الوغ ان شاء الله نتمنى انكم تكونوا بخير وبالف خير ودمتم سالمين.